تكونوا كامل بخير وعلى خير. وعاود رجعت لكم فيديو جديد خفيف ظريف. اليوم الجمعة نشارك معكم روتين خفيف كما كنتوا تشوفوا. نضت باينة صباح كما العادة، نشربوا قهوتنا، صلينا كامل. كما كتشوفوا هنايا ال marché، دائما الجمعة عندي marché هنايا نطلع عليهم دائما الصباح هكا يونسوني. اول حاجة هنا بديتها دخلت الكوزينة، غسلت باينة الماعن، بديت بيهم هما الاولين باش نتهناو منهم، بعد نبداو طيابنا وبعد نزيدو الباقي الشغل هنايا كيما راكم تشوفون. بعد ما كملت غسل الماعن حكمت جيت نطيب الفطور. هنا كيما تشوفوا حكمت الرشته، درت لها الزيت، نبسسها مليح بالزيت ونبعدها من بعضها باش ما توليش باش ما تلصقليش كي تفور كطيبو. عجبتني بزاف شابه ال qualité هذه تاع الرشته، نوعيتها بزاف fort، جاتني رقيقه هايلة كيما نحبها. هنا بعد شديت حكمت البصل نقطع فيه. هنا درت جوج حبات بصل، هي الرشته تحب مليح البصل مليح مليح، قطعته كما كنتوا تشوفوا هنايا. ومن بعد حكمت القرعة تاني ال courgette او ال courgette نقطع فيهم تاني، شديت نقشرها. هنايا toujours انا نحبها، mais كان ناقصني اللفت، ما لقيتش عندي اللفت، mais معليش نحكمهم هاك نقطعهم morceaux كبار ال courgette. تشوفوا هنايا من بعد رميت البصل في القدرة باش نقليه، درت له باينة شوية الزيت والقرفه، رميت عود قرفه برك، هذا مقسم على زوج، والدجاج تاع الجعباد برك à part، والملح شوية ملح وشوية فلفل الكحل. انا هذا مكان المرقه تاعي. من بعد ما قليته مليح رميت عليه الحميصه، كي تقلى لي البصل مليح رميت الحميصه تتقلى معاهم شوية غير شوية برك، ورميت ال courgette تاني غير شوية برك، ونمرق direct نمرقها كما كنتوا تشوفوا هنايا. بعد حكمت فرغت الماء bien باش طيب المرقه تاعنا وتجي بنينه. ها هي ليك. ونخليو بعد حطيت كي غلالي الماء حطيت الرشته فوقهم تفور. ها هي ليك يا سيداتي. بعد ما فارت نخلي هاي. بعد ما كملت la douche لبست هاد la robe، الله الله فحفحت روحي نيفيا و déodorant. هاد الزيت اللي دوك نوريه لكم بزاف شباب شباب هايل، زيت الارغان مغذي للشعر، يطري الشعرة بزاف هايل. انا كان شعري ناشف غير استعملته خرج هايل على شعري. هنا بعد ما كملته كامل رحت حطيت لوليدي الماكلة باش ياكل. كي تشوفوا كيفاش رد الرشته دربع لي كاع الحالة بها الرشته، المهم كلا. ها كيما كنتوا تشوفوا هاو يتعلم زعما يرفد الفرشيطه تاعو ياكل. من بعد تيك كيما راكم تشوفوا هذا هو فطوري، طاب له الله رشته، غير ناقصها اللفت mais جات بنينه. هنا من بعد تيك رحت نقرا القران، سورة الكهف دائما كل يوم، دائما كل جمعه نقراوها سورة الكهف. وباينه في الايام العادية لازم نقراو السورات الاخرين. مليحة مليحة، surtout سورة الياسين، سورة الواقعة، سورة الملك، مليح هايلين هاد السورات. هنا بعد رحت طيبت لهم الكاطو القهوة تاع العشية، درت لهم مسكوتشو بالبرتقال، جا بنه هاي البنات. انا حطيته في اليوتيوب، كنت دايرته من قبل، دوك نحط لكم الرابط تاعو باش تدخلوا عنده direct، نحط لكم في صندوق الوصف. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا لي j'aime يصلكم كل جديد ان شاء الله. هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم، نقول لكم bye bye ونحبكم بزاف بزاف بزاف.